البنات، صباح النور، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ ايوا هاد النهار ما رانيش غير بوحدي، ما خرجتش غير بوحدي، ما عرفتش فين غادي نفطر. كان عندنا واحد rendez-vous قضيناه، ما عرفتش واش غادي نفطروا في الدار ولا غادي نفطروا برا، مانيش عارفه. المهم الحمد لله اليوم كاينه الشمس، الصراحة الجو واعر. وشنو الراي ديالكم؟ قال لي راجلي ما نديروش ال programme، نمشيو غير خطوة بخطوة ونشوفوا فين غادي نفطروا، يا برا يا في الدار. بقاو معنا وغادي تشوفوا فين غادي نمشيو. البنات، جينا لل shopping، ما عرفتش بعدا بغينا شي حاجة نشريوها. ها هو ما عرفتش واش غنشربوا شي كافي لهيها ولا لا. المهم رانا غاديين نشوفوا ولا غادي نشوفوا. البنات، انا بغيت نولي للدار نفطر، الصراحة ما نكذبش عليكم. خديت غير واحد قلت لكم ديال les Russes تاع عقلو، هاني بعدا فكرتو. جيت ندي dissolvant. البنات شوفوا الصباغه ديالي ما قدرتش نحيدها، ما عنديش dissolvant. فكرتو بعدا نجي ندي هذا. انا شريت واحد ليا وقال لي راجلي وانا فين راه كاسي هذا كنشرب فيه les Russes، غادي نشارك معاكم. في طريقنا دخلنا ليدل، في المدينة اللي ساكنة فيها حنايا فيها واحد ليدل. عرفتو يا البنات هاد الخبز كيفاش داير عاد سخون، عرفتو الطريق وسخون، غادي نفطروا به. البنات شوفوا شنو شريت. المهم ها هو نعبروا البنات تشوفوه كي جاني. استنى شوفوا البنات كي جاكم، صراحة انا عجبني بعدا، حتى اليدين هنا ديالو عجبني. المهم بصحتي، درك غادي نمشيو نديرو الفطور. البنات وشنو الراي ديالكم؟ انا اللي قلت لراجلي نفطروا في الدار، قلت له نمشي للدار نديرو الفطور ديال بحال اللي برا. اختي ما رشقت لي نمشي حتى لبلاصه برا، عيا ما يخير فيا، بغيت نجي للدار نديرو اتاي بالشيبه. البنات شكون فيكم ما بقاش تبغي الماكلة ديال برا وباش تفطر برا؟ انا وليت بغيت نبقى نستمتع في داري الصراحة، ما بقيتش انا متشهيه داك الشيء، ما عرفتش علاش البنات. صافي البنات الشيبة وياك. ريحه الشيبة البنات تحمق. الزيت كريم في الاخر، لا الزيت خوينا الزيت في هذيك القرعة ديال اللي ناكلو فيها، جيبها بدا بيها باش نديرها على البيض. غادي ندير به شي حاجة. ما كتطبخيش فيه؟ بغيت ديرو، بغيت تطبخو. البيض بلدي الناس. شحال يقدك؟ 3 4. ماشي شفتك جبت البيض دروك؟ ها ما غاديش تشبع. عرفت البيض ديالي كيفاش داير. المهم انا يعجبني ناكل هذيك زعما داك العادات، فهمتني؟